الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. حضرات أساتذة هذه الدار وأيها الإخوة الأعزة، أنا سعيد جدا اليوم بمناسبة هذه المساجلة الشعرية المنعقدة من قبل النادي العربي اتحاد طلبة جامعة معين الدين الجشتي. وحقيقة وصراحة أنا سعيد ومسرور بالحضور في هذه المساجلة وبالاطلاع على إلقاء وأداء إخوتي وأحبتي الطلبة المساهمين اليوم في هذه المساجلة الشعرية. فأولاً أهنئ جميع المساهمين في مساجلة اليوم على جهودهم وعلى حسن إلقائهم وأدائهم وعلى حسن اختيارهم للأبيات من الشعر العربي. وإني خلال هذه المساجلة طلع علينا وظهر أمامنا طلاب من الصفوف الابتدائية وقدموا أبياتا من الشعر الجاهلي لكبار الشعراء، والتي أحيانا لا يحفظها ولا يختارها ولا يلقيها بصورة مطلوبة وجيدة الطلاب المنتسبون إلى صفوف الدراسات العليا. فهذا أمر طيب وهي بشارة تبشر بمستقبل زاهر لهؤلاء الإخوة الدارسين، فأهنئهم. وكذلك أشكر أساتذة هذه الدار الذين يشرفون ولا يزالون يهتمون بكم، يهتمون بالطلاب بشؤونهم التعليمية وأمورهم التربوية ودروسهم الصفية وعلى أمورهم الثقافية وتفعيل الحماس فيهم تعليميا وثقافيا وتربويا. فهم بعنايتهم الفائقة ورعايتهم البالغة وتربيتهم
المستمرة القوية وتوجيهاتهم الرشيدة المتواصلة يبنونكم أيها الإخوة الأحبة. الأساتذة هم أصحاب الفضل في كل ما يظهر منكم. هذه المساجلة أو الخطب أو الحماس الثقافي أو سليقة البيان وسليقة اختيار الأبيات وسليقة الإلقاء، كل هذه الأمور أصلاً يرجع الفضل فيها إلى أساتذتنا، إلى أساتذة هذه الدار، فلهم الفضل ولهم الشكر، وأشكرهم على حسن رعايتهم وحسن تربيتهم وحسن عنايتهم بشؤون الطلاب. سادتي وإخوتي، الشعر العربي أو الشعر الأردي، الشعر له قيمة كبيرة ومكانة عالية ملموسة ممتازة في تعلم اللغات، وخاصة الشعر العربي له أهمية قصوى في تعلم اللغة العربية وإتقانها، وحتى الشعر فيه حكمة وفيه تجارب وفيه تراث إسلامي وتراث إنساني وتراث أدبي وتاريخ للجهود الأدبية عبر العصور والقرون. أيها الإخوة، فلا بد للإخوة الطلبة أن يهتموا بجانب الشعر، ولا يكتفوا فقط بحفظ عدد من الأبيات أو نظم لشاعر، بل الواجب دراسة الشعر العربي بكل دقة، والاطلاع على تاريخ الأدب العربي وعلى تاريخ الشعر العربي. وكما أن للشعر العربي أهمية من حيث تعلم اللغة، فله أهمية في فهم نصوص الشريعة، في فهم الكتاب والسنة، وفي فهم النصوص الشرعية الأخرى. له أهمية من ناحية تعلم اللغة، وله أهمية من ناحية فهم النصوص الشرعية. فأنا أهنئ للإخوة المساهمين، وأشكر أساتذة هذه الدار، وأتمنى لكل منهم مستقبلا ظاهرا وباهرا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون لإخوتنا الطلبة
تميز وتفوق كما أتمنى وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون أساتذتنا متميزين ومتفوقين في مجالاتهم العلمية والثقافية والتربوية. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.